ايس كريم. شوف سهولة من الشاشة، ريحته وطعمه هيك كلش طيب، جربوه. شكله واني مفرغة، شو شكله حلو. تخلوه بالفريز تحتفظون بيه، من تردون تاكلوه تطلعوه شوية تصبون بماء، بس كلش طيب، يطلع مثل الموطة، ازبري، موطة، شلون تحبون، تردون بحليب، تردون هيجي. أضيف عليه شوية مي، أضيف عليه 3 سكر خاشوق، أضيف عليه ربع glass مي، ضفت له شوي من لاخ مي وتخلط. تردون تحطون الفراولة بالخلاط وضيفوا عليه ثلج وضيفوا عليه حليب وضيفوا عليه ايس كريم، كريم كراميل عفوا، وقولوا ضربوا بالخلاط، تفتحون الخلاط تذوقوه، اذا شفتوه حامض حطوا له شويه شكر وضربوا خلاط يصير ايس كريم كلش طيب. حبايبي عندي النوع الثاني فراولة ويا مو شكر. شوفوا هذا الدبس المكتوب، حضيفه عليه. عندي glass حليب أضيفه فوق، ملعقة كوب نشا، ملعقة صغيرة مال كوب فانيليا. لازم تحطون هواي ثلج، وإذا هو مفرز تحطون شوية ثلج فوقه.